دونك اليوم ان شاء الله غنحاولوا ندوزو لي كوموند دونك لا كونفيغوراسيون ديال السويتش. دونك شفنا كل ما هو دي تكنولوجي دو لا ستركتور لي كومبوزون ديال السويتش. دونك اليوم ولي تيب ديال السويتش بيان سور. دونك اليوم ان شاء الله غنحاولوا نتكلموا على لي كوموند او لا سوفتوير ديال السويتش. دونك باش نتكلموا على ديزولي على السوفتوير ديال السويتش او لا اللوجيسيال ديال السويتش، خصنا نتكلموا على السيستيم ديكسبلوطاسيون ديال السويتش. دونك كنا تكلمنا بالنسبه الحصه الفايته بوغ لي ستوديون ديال دوزيام اني او لا فيديو ديال سيسنا 3 قلنا باللي سيستيم ديكسبلوطاسيون ديال السويتش فين كيكون في لا ميموار فلاش، وقلنا السميه اللي غتبقى ديما تسمعها بوغ لي سيستيم ديكسبلوطاسيون ديال لي زيكيبمون انفورماتيك انترميديير ديال الريزو هي الاي او اس. دونك بالنسبه لي ماشين عندنا سيستيم ديكسبلوطاسيون ويندوز او لينكس، ولكن بالنسبه لي زيكيبمون انفورماتيك كنتكلموا على الاي او اس. دونك اشنو هو الاي او اس؟ واحد سيستيم ديكسبلوطاسيون محطوط اي ايكيبمون شريتي كتلقى ديجا سيستيم ديكسبلوطاسيون وبايعينو لك اصلا. يعني ملي كتشري واحد السويتش راه ما كتشريش غير البارتي ماتريال، راه كتشري حتى السوفتوير اللي محطوط وسطو، ومن بين هاد لي لوجيسيال اللي محطوطين وسطو هو هاد الاي او اس. وهاد الاي او اس هو السيستيم يعني اللي كيقدر يخدم لك اي حاجه. بلا هاد السيستيم هذاك السويتش ما ساوي حتى حاجه. السيستيم هو اللي كيقدر ملي كتشعل اول مره السويتش هو اللي كيقدر يديتيكتي لي زانترفاس افيك لي نون ديالهم بيان سور بدي فيشي دو كونفيغوراسيون كيكونوا محطوطين في الروم، يعني باش كيعرف شحال من بور كاين فاست ايثرنت باغ اكزومبل ويرقمهم لك اف ا 01 اف ا 02 اف ا 03. يعرف لك البور كونسول اوكسيليير، يعرف لك ستيك ويز الا كان شي بور مثلا ستيك، يعرف لك مثلا ملي كتحيد الضوء مثلا راه تقطع الضوء. دونك اي حاجه كتشتغل في الكوميتاتور سيستيم ديكسبلوطاسيون هو اللي كيتعرف عليها. بالنسبه لاهم الحوايج اللي كاينين في هذا السيستيم ديكسبلوطاسيون ما يسمى بواحد لوجيسيال كيتسمى الاكزيك. اشنا هو الاكزيك؟ واحد الالغوريثميك او لا نقول واحد بروغرام محطوط في الاي او اس. اشنو كيدير؟ هذا هو لو رول ديالو او لا لو رول ديال سميتو ديال الاكزيك هو انتر او لا ابليكي لي كومبو. يعني انت ملي كتكتب واحد لا كوموند كتبغي تكونفيغيري سويتش وكتكتب طابي مثلا واحد لا كوموند باش تطبقها، هذيك لا كوموند ما مفهوماش. دونك اشنو كيدير؟ واحد لو بروغرام كيكون خدام مع سي ال اي. دونك سي ال اي اشنو هو سي ال اي؟ سي ال اي هو اللين دو كوموند، متفقين؟ دونك كوموند لاين انترفيس. دونك هاد السي ال اي هو ديك لاباج اللي كتطلع لك ديك لا فونيتر اللي كتقدر تكونفيغيري فيها. دونك فين ما تبغي تكونفيغيري شي حاجه كتطلع لك واحد لا فونيتر، هذيك لا فونيتر كتسمى سي ال اي. هذه هي كي بيرمي ديكريغ لي كوموند. ملي كتكتب واحد لا كوموند في هاد سي ال اي كيجي هاد الاكزيك كيهز هاد لا كوموند. وهاد لا كوموند قلنا في الروم في دي فيشي دو كونفيغوراسيون دو باز محطوط هاد لا كوموند محطوط لو رول ديالها معروف. دونك الاكزيك عن طريق هذاك الفيشي دو كونفيغوراسيون دونك كيخدم الالغوريثميك ديال هذيك لا كوموند وكيطبقها لك على السويتش على حسب هي اشنو كدير هذيك لا كوموند. دونك الاكزيك هو البروغرام اللي كاين في الاي او اس في سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كيقدر يطبق ليا يابليكي ليا لي كوموند او نيفو ديال واحد الكوميتاتور. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه للسيستيم ديكسبلوطاسيون والبروغرام اكزيك. دونك دابا غنتكلموا على لي مود دو كوموند او لي مود دو كونفيغوراسيون. ملي كنفتح واحد السويتش اولا ملي كنبغي ندخل واحد السويتش قلنا لا فونيتر اللي انترميديير ما بيني وما بين سويتش هي السي ال اي، هي اللي تكلمنا عليها سي ال اي. دونك كوموند لاين انترفيس. دونك هاد السي ال اي واحد لا فونيتر عن طريقه كتقدر انت دير اي حاجه تابليكيها تكونفيغيري ان ايكيبمون. بلا هاد لا فونيتر ما يمكنش تكونفيغيري. والسي ال اي من بين لي سي ال اي اللي معروفين حنا كنستعملوهم ديما هو داك السي ام دي. الا عقلتوا على السي ام دي قلنا الام اس دوس خلاو ليه. الا شفتوا في لا فيديو ديال كيفاش ممكن نغير واحد براتيكمون في الويندوز طبقت لكم واحد براتيك ديال انني كيفاش نعرف لي زانفورماسيون ديال لا كارت ريزو ديالي، كيفاش نغير سميتو لا سميتو لادريس ماك ديالي، كيفاش نغير دوبلكس نردو فوله ولا هارف ولا نخليه اوتو سبيد حتى هو نفس الشيء. دونك ولكن باش كنابليكو هادشي قلنا باغ اكزومبل لا كوموند اللي درناها باش نافيشي لي زانفورماسيون على كارت ريزو درناها في واحد سي ام دي. قلنا السي ام دي واحد عباره عن واحد سيستم ديكسبلوطاسيون قديم خلاوه في الويندوز قلنا نسبه الى انه سيكوريزي وكاين اللي كيعجبو يخدم به باغ كوموند. وهاد السي ام دي حتى هو راه دي تيب ديال السي ال اي، متفقين؟ غير هو السي ال اي ديال لي سويتش او لي زيكيبمون انفورماتيك يكون مختلف على السي ام دي، متفقين؟ ولكن نفس البرانسيب. غير لي كوموند اللي كيفهم السي ام دي ماشي هما نفس لي كوموند اللي كيفهم
سيلي مزيان. دونك هذا راه من باب المعرفه. قلنا السيلي هو راه فونيتر اللي كتخليني ندخل واحد ليكيبمون من بعيد. دونك ملي كنفتح هاد لا فونيتر ما كنجيش وكنبدا نكتب لي كوموند غير هكا بارازار. قال لك اودي لي كوموند غنبقاو نفرقوهم. عندي بزاف ديال لي كوموند او نيفو ديال الريزو. مثلا انا بغيت نكونفيغ واحد السويتش، كاينين دي بلوز دي ميلي ديال لي كوموند اللي ممكن نطبقهم في واحد السويتش، ولكن هاد لي كوموند مفرقين. قال لك اودي غنفرقهم على حساب دي زومبلاسمون. وهاد لي زومبلاسمون كيعنيو واحد الحوايج. يعني ملي كنبغي نكتب لا كوموند، اول حاجه قبل ما نكتب هذيك لا كوموند خصني نعرف هذيك لا كوموند شمن اون بلاسمون كتطبق. واش اون جينيرال على الروتور كامل، او لا بغيت نطبقها غير على واحد لانترفاس، او لا بغيت نطبق على لا رام، او لا كذا. سينو الا جيتو كتبتها في اي اون بلاسمون، الا كانت البلاصه اللي كتبت فيها لا كوموند ماشي هي اللي دايرينها في فيش دو كونفيغاسيون اللي خصها تدار فيها، كيعطيك ايرور، ما كيعرفش هذيك لا كوموند، هذيك ما معروفاش في هذيك لون بلاسمون. وهاد لي زون بلاسمون سماهم لي مود دو كوموند. يعني كل كوموند عندها واحد لو مود كتطبق فيه. غنتكلموا اول حاجه على اول مود ملي كتفتح السي ال اي. اول مود كيطلع لك، اول مود من يلا كتكون فاتح السويتش كيطلع لك كيتسمى لو مود سيت اب. متفقين؟ سيت اب. دونك هاد لو مود سيت اب اشنو هو؟ هاد لو مود سيت اب هو كيقول لك اول مود كيتفتح لك في السي ال اي. دونك السي ال اي فوق كتفتح السي ال اي اول مود كيطلع لك هو المود سيت اب. اشنو في هاد المود سيت اب؟ هاد المود سيت اب سي ان مود انتراكتيف، كيتسمى انتراكتيف. شنو معنى انتراكتيف؟ كيرياجي افيك لوتيليزاتور. معنى اخر عباره عن دي كيسيون. دونك كيقول لك اودي باش ندير لا كونفيغوراسيون دو باز، يعني اول حاجه جاك السويتش باقي جديد خصك دير فيه واحد لا كونفيغوراسيون مينيمال، على الاقل تحط ليه واحد لوتيليزاتور مود باس كذا اكسيتيرا. قال لك اودي باش نخليك انا اول مره تكونفيغيري هذيك لا كونفيغوراسيون كنطلع لك واحد المود سيت اب. هذا المود سيت اب ساهل، واخا ما تكونش انت عارف كاع لي كوموند، ما حيت ما كتكتب فيه حتى كوموند. هذا المود سيت اب عباره عن دي كيسيون. كيبقى السويتش كيسولك واش بغيتي دير له نو تسمي هاد السويتش شويه، كتقول ليه انت وي ولا نو. قلتي ليه وي كيقول لك واعطيني السميه اللي بغيتي تسميه. كتقول له مثلا بغيت نسميه اس 1، كدير اونطري كيقول لك صافي راه تسمى اس 1. واش بغيتي مثلا دير واحد اللين دو كونفيغوراسيون، اي يا سيدي وي بغيت ندير واحد لا لين، عطيني هاد اللين واش كونسول ولا اوكسيليير ولا شنو. كتقول له بغيت ندير لين كونسول، يلا عطيني اخويا المود باس اللي بغيتي دير، ها المود باس اللي بغيتي ندير. واش بغيتي تاكتيفيها؟ وي بغيت ناكتيف. يعني ما كتكتب حتى كوموند. هاد لو مود هذا خاص بالناس اللي ما عارفين والو على الريزو. واحد السيد بعيد كل البعد على الدومين انفورماتيك، شرا واحد السويتش بغى يحطو سيدي غير في دارو. دونك ملي كيدخل لهداك السويتش كيبغي يكونفيغيريه، يكفي انه يكون قاري غير الفرنسيه، يعني عارف الفرونسي، كيعطيك دي كيسيون سامبل كتقراهم كتعرف المعنى ديالهم، وكتكتب غير انت كتكتب غير داك المعطيات اللي كتبغي تدخلهم. يعني ما كاين لا كوموند لا والو في هذا المود هذا. ولكن كيقول لك اودي من الاحسن تصوتي هاد لو مود هذا، كدوز المود اللي من وراه هذا نقصو. هو راه ضروري كيطلع لك، ولكن في الاول هو كيسولك كيقول لك واش انت بغيتي تدخل لهذا المود سيت اب او لا ما بغيتيش تدخل. الاغلبيه ديال لي زادمينستراتور اللي فاهمين الريزو كذا كيقول لي سيدي نو، ما بغي ناو اون اونغلي، كيقول لي سيدي ما بغيتش انا ندخل لهذا المود سيت اب. دونك اوتوماتيكمون كيسوطي لك السويتش لهذا ليطاب او لهذا المود وكيدوزك للمود نيميرو 2. متفقين؟ علاش سيدي كيقول لك تصوتي هاد لو مود؟ حيت هاد لو مود الا مشيتي حتى بديتيه خاصك تكملو حتى الاخر. الا ما كملتيش حتى الاخر ما كتابليكاش. يعني شنو معنيتها؟ خدام انا مثلا في المود سيت اب كيبقى يسولني كنجاوب، واحد الوقيته تقطع الضو، شي ديك لا كونفيغوراسيون كامله اللي درتي كتمشي. علاش؟ حيت كيقول لك المود سيت اب الا بغيتي يتابليكا خصو يتابليكا بلانتيغراليتي ديالو كومبلي من الاول حتى الاخر. الا مشيتي وقفتي في النص وبغيتي تخرج وطفيتي السويتش بحال ما درتي والو، خصك تعاود ازيرو. دونك انا ما كنبغي، انا مره خويا بغيت ندير كوموند دابا ونمشي نتقهوى واحد ساعه ونرجع عاوتاني ندير كوموند اخرى ونمشي اسيدي ندور ونسلم على صحابي ومولين الدار والوالده وكذا ونرجع عاوتاني ندير كوموند اخرى وبلاتي نتفكر واحد لا كوموند بشويه عليا ونطفي السويتش ونعاود نشعلو باش نشوف هذاك الشيء واش كيتابليكا. دونك هذا ما كينصحش به. دونك المود اللي من ورا السيت اب قلنا الا قلنا ليه نو يعني جاوبنا بلا ريبونس نو، يعني ما بغيتش انا سيدي ندخل لهذا المود سيت اب، كيدخلك لواحد لو مود كيتسمى، دونك نبقاو في نفس لا كولور، دونك كيتسمى لو مود
لو مود اوتيليزاتور، يعني هذا خاص بالوتيليزاتور. هنا كتبدا دير دي كوموند. دونك هنا من حقي دابا نبدا ندير، ما كاينش كيسيون. كنتي عارف الكوموند تكتبها، ما كنتيش عارف كوموند سويتش راه ما يسولكش. يعني انت ما حدك قلتي لي ما بغيتش هاد المود سيتاب، يعني انت فاهم اخويا لي كوموند، دونك ما بقاش يسولك مره اخرى على شي حاجه. دونك هنا خصني نكون عارف لي كوموند. ولكن اشنا هما لي كوموند اللي ممكن نديرهم في المود اوتيليزاتور؟ كيقول لك لي كوموند اللي ممكن يداروا في لو مود اوتيليزاتور سون دي كوموند دو فيزواليزاسيون. فيزواليزاسيون شنو هما لي كوموند دو فيزواليزاسيون؟ كوموند اللي مشهوره في لا فيزواليزاسيون هي الشاو. واحد لا كوموند عندنا سميتها شاو. شنو هي شاو؟ وريني، افيشي ليا، افيشي ليا العرام شنو فيها، افيشي ليا الميموار فلاش. شاو فلاش، عطيني الميموار فلاش اشنو فيها. متفقين؟ شاو ايبيروج، عطيني لا طاب ضغوطاج، من بعد غنعرفوا شنو هي لا طاب ضغوطاج. شاو انترفاس، عطيني هذيك الانترفاس اللي سميتها فلان فلان، عطيني لي زانفورماسيون عليها. يعني عطيني وريني، افيشي ليا شاو وريني. دونك لا كوموند الوحيده اللي ممكن ندير في هذا لي مود هما شاو. اما باش نغير شي حاجه، ندير لا موديفيكاسيون، نسيبريمي شي حاجه، نبدل ما من حقيش في هذا لو مود اوتيليزاتور. هذا لو مود اوتيليزاتور الحاجه الوحيده هي نشوف بعينيا، نافيشي ليا ونبقى نشوف غير بعينيا. اما باش ندير شي كوموند اخرى من غير شاو ما عنديش الحق. داكشي علاش سموه مود اوتيليزاتور. علاش مود اوتيليزاتور؟ حيت غير الناس العاديين هما اللي ممكن يدخلوا ليه. اما لادمينستراتور اللي في يدو الشغل راه ممكن عنده دي مود اخرين ممكن يتعمق فيهم. صافي. دونك انا باش نفوت هاد لو مود هذا، انا مثلا ما بغيتش اسيدي نشوف ولا شد داكشي اللي بغيت نشوف وبغيت ندير دي كوموند افونسي. دونك باش ننتقل من المود اوتيليزاتور للمود اللي من وراه كاينه واحد لا كوموند سميتها انيبل. وباش نرجع من هذاك المود، بغيت نرجع للمود اوتيليزاتور باش ندير شي شو، كندير ما يسمى بديزيبل. متفقين؟ دونك هادو لي كوموند. انيبل باش ندوز من المود اوتيليزاتور، باش ندوز من المود سيتاب قلنا المود اوتيليزاتور عباره عن كيسيون، كنقول ناو اوتوماتيكمون كينقص لك كيدوز لك المود اوتيليزاتور. باش ندوز من المود اوتيليزاتور المود سميتو كندير انيبل. متفقين؟ باش ندوز من سميتو المود اوتيليزاتور ديزيبل. مزيان. اشنا هو المود اللي درت انيبل؟ اشنا هو المود اللي غيدخلني ليه السويتش؟ المود اللي تابع المود اوتيليزاتور هو المود دو او لا مود بريفيليجي. بريفيليجي مود خاص. بريفيليجي بحال قلتي بريفي، جايه من بريفي. دونك هذا البريفيليجي حتى هو ممكن اسيدي ندير فيه دي كوموند دو فيزواليزاسيون. يعني الشاو، هاد لا كوموند شاو كاينه فيه، كاين ندير شاو افونسي شويه، يعني نقدر نشوف شي حوايج معمقين كثر. ولكن من هاد البريفيليجي هنا كتبدا عندي شويه لا مان، لو بوفوار. متفقين؟ هنا كتبدا عندي شويه انني ممكن نغير شي حوايج. اشنا هما الحوايج اللي ممكن نغيرهم في هذا المود بريفيليجي؟ اول حاجه ممكن مثلا نمحي السيستم ديك هذاك الاي او اس، داك السيستم ديك سباس اللي محطوط في الفلاش، ممكن انا نحيدو نحط بلاصتو. مثلا كاين دي سويتش مثلا خدام به، خرجت واحد لا فيرسون جديده ديال الاي او اس دي سويتش افونسي. دونك ممكن وصالحه ليا انني نخدم بها بداك السويتش. شنو كندير؟ كنسيبريمي انا ديك الفيرسون القديمه وكنجيب هذيك كنتيليشارجي من السيت ديال سيسكو هذيك الجديده وكنحطها. دونك هذه ممكن نديرها غير بالمود بريفيليجي. دونك قلنا مثلا نقولوا الاي او اس، يعني باش ما ناخذوش لي سباس نقولوا اي او اس، يعني ممكن سيبريمي ندير اي حاجه موديفيكاسيون في الاي او اس. من غير هذا الشيء ممكن عاوتاني نافيشي الكلوك، بحال مثلا الساعه. متفقين؟ الساعه ديال سميتو امتى بالضبط تشعل هذاك السويتش اكسيتيرا. دونك الكلوك ممكن افيشيها. ابار هادشي ممكن نبدل في لي روجيستر. لي روجيستر هما قلنا هذوك لي فيشي دو كونفيغوراسيون دو باز. لي روجيستر مثلا هو اللي كيكون فيه باغ اكزومبل هاد المود بريفيليجي شنو غيدير، هذا شنو غيدير. دونك هنا البريفيليجي ممكن ندير فيه لي روجيستر. المهم اون جينيرال هنا كيولي عندي شويه لا مان، كنقدر ندير. ولا هادشي غنشوفوه بيان سور براتيكمون غنشوفوا هادشي في باكيت راسه، غير هو دابا نشرحو تيوري باش تكون فاهم عاد تابليكا. اما الابليكاسيون براتيك راه اسهل حاجه. براتيك راه تحفظ الكوموند تبقى تطبقهم يوميا صافي انت حفظتي الكوموند. اما التيوري هو اللي ضروري، الفهامه ما كايناش باش تفهم كيما كوم يلفو. هنا كيبقى المشكل. دونك
انا ساليت سيدي صافي، انا ما بغيتش نبدل السيستم ديكسبلوطاسيون، ما بغيت نغير لا سميتو هادشي، فهمتي هادشي شويه فيه الخطر. يعني باش تغير انت السيستم تحيدو راه بحال كتريسكي فيه الريسك. دونك انا سيدي ما بغيتش نغير شي حاجه في السيستم ديكسبلوطاسيون، ولا بغيت ندوز دي كوموند اخرين لي سامبل. دونك المود اللي من ورا هذا كيتسمى المود دو كونفيغوراسيون جلوبال. دو كونفيغوراسيون جلوبال. اشنا هو المود دو كونفيغوراسيون جلوبال؟ لو مود دو كونفيغوراسيون جلوبال باش ندخل ليه بعدا لا كوموند، باش ندخل ليه كاينه واحد لا كوموند باش ندوز من المود بريفيليجي المود دو كونفيغوراسيون جلوبال، كتسمى كونفيغور تيرمينال. متفقين؟ هادي لا كوموند باش ندوز من المود بريفيليجي المود دو كونفيغوراسيون. دونك باش نرجع من المود دو كونفيغوراسيون جلوبال للمود بريفيليجي كندير اكزيت. دونك اكزيت يعني اكزيت يعني فان دو مود باش ترجع للمود اللي من وراه. مزيان. دونك قلنا في هذا المود دو كونفيغوراسيون اشنو فيه؟ هادو فيه لي كوموند اللي كيطبقوا على الروتور كامل. بغيت انا شي موديفيكاسيون نديرها على الروتور او على السويتش، انا كنتكلموا على السويتش حيت نفس لي مود راه تلقاهم حتى في الروتور. هادشي اللي كنتكلموا عليه في السويتش راه نفسه في الروتور. مثلا انا بغيت ندير واحد لا موديفيكاسيون غنطبقها على الكوميتاتور كامل، على السويتش كامل. دونك شنو هما لي كوموند اللي ممكن نطبقهم؟ مثلا بغيت نسميه، بغيت نحيد ليه مثلا نسميه ونسمي شي حاجه جديده. بغيت باغ اكزومبل نكونفيغوري واحد لين ديال لا كونفيغوراسيون، من بعد غنعرفوا شنو هما لي ميثود دو كونفيغوراسيون ممكن واحد السويتش نكونفيغورون به. متفقين؟ دونك كاينين بزاف د الحوايج اللي ممكن نغيرهم، ولكن كيكونوا متعلقين بالسويتش كامل اون جينيرال، يعني ديزانفورماسيون اون جينيرال. دونك اي حاجه متعلقه بالسويتش كامل كنقدر نغيرها من هذا المود دو كونفيغوراسيون جلوبال. متفقين؟ دونك اخر حاجه قبل ما نمحي هادشي باش ندوزو لي مود اللي من راه حيت ما بقاش عندي ليسباس. دونك غنشوفوا كيفاش غنعرف راسي انا واش في المود سيت اب او لا يوتيليزاتور. دونك انا بلا ما نشوف بلا ما نشوف زعما لي كوموند اللي درتي واش درتي انيبل او شنو درتي، نقدر انا غير من السانتاكس ديال لين في السي ال اي نعرفك شنو هو. دونك السانتاكس ديال المود سيت اب دونك راه ما كاينش. علاش؟ حيت قلنا ما كاينش شي حاجه سميتها كوموند، كاينين دي كيسيون. دونك ما كاينش شي كلمه قبل باش تعرفك بان راك في المود سيت اب. دونك اين فوا كنشوفك انا كتجاوب دي كيسيون دي بوين دانتيروغاسيون كنعرفك بلي راك في المود سيت اب اوتوماتيك، حيت هو المود الوحيد اللي كيبقى يسولك. باش نعرفك انا بلي في المود يوتيليزاتور، اولا باش تعرف راسك بلي راه دخلتي المود يوتيليزاتور، كتلقى السميه ديال السويتش واحد العلامه ديال سوبيريور، هذه كتبين لك بلي انت في المود يوتيليزاتور. باش نعرفك في المود بريفيليجي كتلقى السميه ديال السويتش دياز، العلامه ديال دياز. هاد السانتاكس كنعرفك بيان سور قدام هادشي راه كتكتب لي كوموند، قدام هاد السانتاكس كتكتب لي كوموند. دونك السانتاكس اللي قبل كيكون ديما يعني ما حدك انت في المود يوتيليزاتور غتلقى ديما سوبيريور، السميه ديال السويتش سوبيريور. ما حدك في المود بريفيليجي ديما غتلقى السميه ديال السويتش دياز. باش نعرفك انا في المود دو كونفيغوراسيون دوبال ديما غنلقى السميه ديال السويتش قوس كونفيغ قوس مزود دياز. دونك هاد السانتاكس كنعرفك بلي انت راه كاين في المود دو كونفيغوراسيون جلوبال. صافي. دونك نمحيو هادشي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا وندوزو لي مود اللي من وراء المود دو كونفيغوراسيون جلوبال. اشنا هو المود اللي من وراء المود دو كونفيغوراسيون جلوبال؟ دونك المود اللي من وراء المود دو كونفيغ ما كاينش واحد المود محدد. داكشي علاش كنسميوهم لي مود، ما كنقولوش هاد المره مود وانما لي مود سبيسيفيك. اون جينيرال عندنا تقريبا دو مود سبيسيفيك. عندنا باغ اكزومبل لي مود سبيسيفيك ديال لي لين، وهاد لي لين غنعرفوا اشنا هما ملي غنتكلموا على لي ميثود كيفاش ممكن نكونفيغيري انا واحد سويتش. كاين المود ديال لي زانترفاس، بغيت انا نكونفيغيري واحد لانترفاس بالضبط، دونك خصني ندخل لهاديك لانترفاس بالضبط، دونك هذا كيتسمى المود سبيسيفيك ديال لي زانترفاس. كاين مثلا المود سبيسيفيك ديال الغوطاج، وهذا غنتكلموا عليه ما غنتكلموش عليه دابا. دونك ما كاينش هو اصلا، داكشي علاش قلنا اون جينيرال جوج حيت هذا ما كاينش اصلا في سميتو. كاين دي المود سبيسيفيك ديال لي فيلان، هو لو كور اللي غنشوفوه من بعد بلاصه الغوطاج في السويتش، ولكن في الروتور كاين كيتسمى المود سبيسيفيك ديال الغوطاج. يعني شنو معناتها؟ تو سامبلومون انا بغيت نموديفي شي حاجه اكزاكت بريسيز. دونك ملي كنبغي نموديفي
دونك كندخل لي مود سبيسيفيك باغ اكزومبل. دونك هنا ما غنتكلموش على كوموند وحده حيت عندي بزاف ديال لي مود. من المود دو كونفيغوراسيون جلوبال ممكن تشعب، ممكن نمشي لهاد المود سبيسيفيك او باش نمشي باغ اكزومبل المود ديال ليني كنكتب لا كوموند لاين. باش نمشي مثلا لي زانترفاس كنكتب لا مود انترفيس. من وراها راه كاينين هادشي غنشوفو في براسيك كاينين دي بروبريتي من وراها. باش نمشي لسميتو لا كوموند فيلان اكسيتيرا. متفقين؟ دونك هادو كيتسماو لي مود سبيسيفيك. وهكا كنكونوا سالينا لي مود الاعتياديين بوغ لا كونفيغوراسيون. كيبقى لينا ان سول مود اللي هو ماشي اعتيادي اللي كيتسمى الاركس بوت. اركس بوت، ومن السميه ديالو من هاد بوت قلنا اشنا هي اولا البيوس جايه من البيوس. هي البوطاج هي انني نهز سيستيم ديكسبلوطاسيون من الميموار فلاش ونمشي نحطو في لاغام، هذا كيتسمى البوطاج. اولا نمشي نهزو من واحد سيرفر اف تي بي، اولا نهزو من كذا، اولا نهزو من كذا، ومن بعد غنعرفوا سيستيم ديكسبلوطاسيون كيفاش ممكن انني نجيبو اولا نكسبورتيه ونامبورتيه. متفقين؟ دونك اللي كيهمنا هذا هو غير السميه منين جات اريكس بوت. هذا اريكس بوت كيمكنني باغ اكزومبل انني الاغلبيه فاش كيستعملوا انني ممكن نرد به ان مود باس اوبلي. ومن بعد في لا سيكوريتي غنشوفوا هذه القضيه مود باس اوبلي. يعني انا مثلا درت واحد المود باس السويتش، واحد النهار جيت بغيت ندير المود باس ايرور نسيت المود باس. دونك الا نسيت ما بقاش عندي الحق انني ندخل السويتش. يعني ما يمكنش شي واحد يدخل ما حد انا داير مود باس. كنت عارف مود باس غيدخلك السويتش، ما كنتيش عارف مود باس ما غيدخلكش. ولي مود باس غنعرفوا لي شي ديال لي مود باس من بعد. دونك اشنو كندير انا؟ كنمشي ندخل لهاد لو مود اريكس بوت كيدخل لي بواحد لا كوموند ريجيديت. صافي. دونك وكنمشي كنبدل بحال قلتي كانينيسياليزي المود باس. صافي. وهذه الميثود ديالها ما غندخلوش في الديتاي ديالها، وانما غنعرفوا في السيكوريتي غنعرفوا كيفاش ممكن في لا سيكوريتي مثلا الا نسيت مود باس كيفاش ممكن انيسياليزي وندير سويتش نعرفوا بحال راه نسى هذاك المود باس وندير واحد جديد. دونك هذا كيدار بهذا الاريكس بوت. دونك هذا مود سبيسيفيك ماشي ديال لي كوموند وانما ديال الحوايج بحال مثلا مود باس اوبليي باغ اكزومبل. صافي. دونك هكا غنكونوا شفنا لي مود كاملين دو كونفيغوراسيون بلس سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي تكلمنا عليه في الاول. الحاجه الوحيده اللي باقا هي لا كوموند اند. هاد لا كوموند اند تو سامبلومون في اي مود كنتي، يعني في المود سبيسيفيك لاين ولا انترفاس ولا فيلان ولا بري ولا سميتو ولا كونفيغوراسيون جلوبال، ملي كتكتب اند اوتوماتيكمون كيديك المود بريفيليجي. هاد لا كوموند فين ما كنتي ما كتبقاش دير اكزيت حيت الا بغيت نرجع عاوتاني من المود سبيسيفيك دابا باش ندخل اللاين كندير لاين باش ندخل انترفاس، ولكن بغيت مثلا انا داخل لاين بغيت نرجع للكونفيغوراسيون جلوبال دونك كندير اكزيت. دونك ديما اكزيت كتردك من غير من البريفيليجي اليوتيزاتور كاين ديزيبل. دونك ولكن انا مثلا في اللاين بغيت ديريكتومون بلا ما نبقى ندير اكزيت بغيت نمشي ديريكتومون البريفيليجي باش ندير شاو. وهذه امتى كنستعملها؟ ملي كندير واحد لا كونفيغوراسيون كنبغي نمشي نشوفها واش تابليكات. باش نشوفها واش تابليكات خصني نمشي ندير شاو باش عارفين شي لي زانفورماسيون نقول واش داكشي اللي غير تغير ولا لا. دونك انا ما نبقاش كل مره اكزيت كندير اند فين ما كنت كيديك ديما ديريكتومون المود بريفيليج. دونك هذه لا كوموند الوحيده اللي كنا ما تكلمناش عليها. دونك نتمنى يكون هذا الكور مهم بالنسبه للناس اللي كيبغيو يفهموا لا كونفيغوراسيون دو باز، يعني ساهله كونفيغوراسيون بسيطه في الاول. دونك هكا عرفنا سميتو، عرفنا لي مود سميتو باش من بعد نبداو ندخلوا في لي كوموند كل كوموند اشنو كتعني. دونك كان معكم ايوب وفدين، نتلاقاو في فيديو جديد.